السلام عليكم. كلنا ملاحظين التقلبات الجوية الشديدة اللي احنا فيها اليومين دول، ودي بتبقى أكبر تحدي للهاوي مع عصافيره، لأن لازم يجنبهم بعض المخاطر اللي هيقدر عليه معاهم. عشان كده النهاردة أنا بكلمكم في الفيديو ده ازاي هنتجنب المخاطر في وقت التقلبات الجوية الشديدة اللي زي دي. لأن اليومين دول احنا لاحظنا اليومين اللي فاتوا كان حر شديد، وكنت قلت لكم في الفيديو اللي فات احنا هنشتغل ازاي في وقت ارتفاع درجات الحرارة. يا ريت نرجع للفيديو ده، وبرضه هثبته في صندوق الوصف. دلوقتي دخلنا في نوبة من الهواء الشديد، تيارات هواء شديدة. دخلنا كمان في نوبة من الأمطار والجو مش متظبط. ربع ساعة جو بارد، 10 دقايق تانيين جو حار. الدنيا مش متظبطة وطيورنا هتفضل نازلة طالعة ما بين الوضعين دول. تعمل ايه انت كهاوي عشان تتجنب كل المشاكل دي دلوقتي مع عصافيرك، وتتجنب التقلبات الجوية الشديدة؟ في الوقت اللي احنا فيه ده هتلاقي بعض الأمراض ابتدت يعني تنشط. هتلاقوا ممكن خمول، هتلاقوا قلش، كمان هنلاقي بعض من الاسهالات كمان. والاخطر بقى لما بتوصل العمليه الازيد من كده وانت مش انتش واخد بالك، هتلاقي بعض من امراض مرض الجدري ممكن تلاقيه موجود. ممكن تلاقي روشه عند العصافير عندك. فكل الحاجات دي كلها لازم تطلع تشيك وتبص بصه كده على عصافيرك وانت بتاكلهم. وتخلي بالك كويس جدا لو انت مغطي العصافير دي بالمشمع والكلام ده، مش هيتشال في الوقت اللي احنا فيه ده. خليك متابع معايا في القناة، وانا هقول لكم افضل وقت هنقدر نشيل فيه المشمع والاغطية اللي احنا مغطيين بيها ازاي. وكمان هنحاول ان احنا النهارده هوضح لكم التهويه المظبوطه للعصفور عندك هتبقى ازاي. انت هتفتح حاجه بسيطه قوي من الستاره او الكفر اللي انت مكفر بيه السلكات عندك، بحيث بس ان انت تجدد هواء. لان اي فرد عندك جاله اي من الامراض اللي قلت عليها، سواء البرد فيروسي او جاله كمان قلش وانت ما انتش واخد بالك، او جاله روشه، او جاله اسهال، ممكن مع الكتمه دي يعدي كل المجموعه اللي عندك وانت ما انتش واخد بالك. من اخطر كمان الامراض اللي ممكن تنتشر اليومين دول الجدري. الجدري مدمر الدنيا، مدمر الدنيا بجد. مش مخلي عصفور صغير، عصفور رخيص، عصفور غالي. انا بالنسبه لي كل العصافير غاليه، مش مخلي حاجه. طيب هنشتغل ازاي بعد اللك اللي انا لكيته ده؟ بس دي كانت يعني نقط مهمة عايزاكم تخلي بالكم منها كويس جدا. لازم اليومين دول هتشتغل بمضاد فيروسي، ما عندناش حل غير كده. لازم في التقلبات الجوية تشتغل بمضاد فيروسي. انا عن نفسي بشتغل بايه؟ بشتغل بالفيروس توب، وبصراحة ممتاز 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 معايا، جايب نتائج حلوة جدا جدا. انا بستخدمه بصراحة من فترة، قلت لكم عنه على فكرة قبل كده. الفيروس توب حلو قوي لان كمان شغال معايا كمنشط مناعة. ولو كنتوا انتوا اخدتوا بالكم من كلامي ان انا بقول لكم لازم هندي مضاد فيروسي، ولازم ندي كمان منشط مناعة. منشط المناعة ايه السبب ان انا بديه؟ ان انا ببقى محتاجة ان جهاز المناعة يكون صاحي، يكون مركز قوي، مش ملهي في حاجات تانية. لما بيبقى جهاز المناعة نشط، بيقدر ان هو على طول في منت ان هو يعرف يتجاوب مع المرض اللي داخل عليه ويتعامل معاه. تمام. لكن انا لو شغلت جهاز المناعة بشوية اسهال، يعني سهل ان انت تعالجه، هتلهي فيه معاه. فطب انا عايزاه في حاجات اكبر من الاسهالات، عايزاه يبقى مستعد للجدري، مستعد لفيروس باراميكسيو مثلا، اي فيروس من اللي ممكن يجي للعصافير اليومين دول. فنخلي بالنا كويس قوي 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 من مسألة منشطات المناعة. منشط المناعة اساسي. طب يا ضحى انا مش قادر اجيب منشط مناعة دلوقتي. عندك البروبلس. البروبلس حلو جدا جدا، لان ده موجود عند النحالين وموجود في الصيدليات البشرية. ممكن تجيب البروبلس، هيشتغل معاك برضو لان ده شغال مضاد حيوي، بيلقط اي حاجة داخلة جسم الطائر، وبيعرف يتعامل مع الخلية دي، وبيعرف يعني يتعامل معاها كويس جدا مع اي حاجة داخلة مش مظبوطة. طيب الفيروس توب ميزته كمان زي ما انا قلت لكم ان هو منشط مناعه، داخله عناصر كتيره حلوه جدا. مضاد فيروسي روعه. خلي بالكم ان عندنا البرد نوعين، برد فيروسي وبرد بكتيري. اللي هتلاقوه منتشر اليومين دول في الغالب برد فيروسي، فتقدر تتعامل معاه بالفيروس توب. هتقدر برضو تتعامل مع مرض الجدري بالفيروس توب، هيبقى حلو جدا. هتقدر برضو تتعامل مع اي مرض فيروسي تاني
بالفيروس توب هيبقى برضو ممتاز وشغال معاك حلو جدا. الروشة او الهزة اللي بتحصل نتيجة بصوا لازم تفرقوا ما بين الروشة اللي جاية من السالمونيلا والروشة اللي جاية ما بين ما في. بصوا انا ما فيش حاجه بعتبرها اسمها دم عالي، لان في كتير من اللي هو يقول لك ايه العصفور اللي هو اللي هي الفلل، الشوش والفلل والكلام ده اكتر عصافير ممكن تجي لها روشه يقولوا لك نتيجه الدم العالي. هي مش نتيجه دم عالي للدرجه دي، ما عندناش في مصر العصافير اللي الدم العالي دي اللي عند ناس معينه، وصعب ان احنا نتحصل عليها دلوقتي. ولكن بتحصل الروشه نتيجه احيانا من لطشه برد، العصفور بيتلطش لطشه برد، تيار هواء شديد عمل له لوحه كده في راسه. وبكره ان شاء الله هنزل لكم فيديو عن عصفور انا عالجته من اللوحه او العوجه اللي في رقبته دي. وكان حد كان معايا في مزرعتي فبيقول لي لا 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 ده عنده روشه. روشة ايه ده؟ هي لوحة جاية من لطشة برد اتلطشها العصفور ده. هو اختلط عليه الامر لان هو الفرد ده كان فلل، فقال لي لا الفلل دي هتبقى اكيد دم عالي، فجات له كده. انا عالجته بطريقه مختلفه خالص، وهبقى انزل لكم صوره قبل العلاج وبعد العلاج. عايزه اقول لكم عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده ان اليومين دول ممكن تلاقوا لو العصافير عندكم اتزانها بقى الاتزان مظبوط وفي عوجه في الرقبه خفيفه، تعرف على طول ان دي لطشه برد او نقص فيتامين ب 12. طيب انا هشتغل بيه لو لطشه برد يبقى ده برد فيروسي، يبقى على طول هشتغل بالفيروس توب، هيظبط لي الدنيا 24 قيراط. تمام. طيب ظهر عندي لا قدر الله حالة جدري، يبقى لازم ألجأ لعلاج الجدري. عالج الجدري بمرهم الكبريت بالفيسودين او لو موجود، الفيروس توب برضو هيبقى ممتاز جدا. ما بحبس او الزيفاروكس والفيروستات لان هم تقال جدا في الاذابه، وبعدين دول بيعالجوا مرض الهربس، والهربس مختلف شويه عن ان احنا نعالج بيه العصافير. الهربس دي اللي عندنا احنا عند اطفالنا، وعندنا اللي هي بتطلع الفئر دي اللي بتطلع جوه الشفه مثلا او في اللثه من جوه والكلام ده كله، هو ده الهربس اللي احنا بنسميه النطره. دي برضو النطره دي نوع من انواع الفيروسات، عشان كده في كتير بيختلط عليه الامر يقولك مضاد فيروسي يبقى انا هستخدم الفيروستات او هستخدم الزيفروكس. لا، الزيفروكس والفيروستات مختلف في الحالة، خلي بالكم من النقطة دي. طيب ممكن استخدمه للجدري، ممكن تستخدم الفيروس توب للجدري، ممكن تستخدم الزيفروكس للجدري، ممكن برضو الفيروستات للجدري، ولكن الاتنين الاخرى صعب الاذابه بتاعتهم شويه فبتضايقكم شويه في الاذابه. لا، الفيروس توب بقى سهل جدا في الإذابة لأنه سائل خالص يعني، وكمان في منشط للمناعة. طيب أنا مش هستخدم الفيروس توب واستخدم الزيفروكس أو الفيروستات. طيب هقول لكم على حاجة، بس ناخد الأول الفيروس توب. أنا بستخدم الفيروس توب 3 نقط على المزقة 100 ملي، وبغيرها كل يوم، ومدة للوقاية هنديه 3 أيام ورا بعض. طب لو هندي للعلاج هندي 5 أيام ورا بعض، وممكن يوصل معانا ل7 أيام إذا استدعت الحالة، ولكن أنا عارفة إن الفيروس توب مش هتستدعي الحالة إن انتوا تطولوا في المدة عن كده. طب الفيروستات والزيفاروكس. طيب الزيفاروكس حاولوا تجيبوا اللي هو للأطفال، اللي هو 100 ملي أو 125 ملي، دول يعني هتبقوا في المنطقة الآمنة بالنسبة للجرعات مع العصافير عندكم. طب هدي قد ايه؟ برضه هدي منه 125. خلي بالكم في جرعات أعلى، في 400 وفي 200. أنا بقول لكم خليكم في السيف سايد، اشتغلوا على 125 زي ما بنشتغل مع اولادنا. طيب بندي قد ايه؟ ادي 3 نقط برضو على المزقة في حالة اللي هو 125 ملي. طب لو ما لقيتش 125 ولقيت 100 ملي يبقى هتستخدم 5 نقط على المزقة 100 ملي برضو لمدة للوقاية 3 ايام، للعلاج من 5 برضو ل7. تمام. وهتدي في النص التاني من اليوم، لازم بقى في الزيفاروكس والفيروستات هتدي في النص التاني من اليوم، هتدي اي منشط للمناعة، لازم هتدي اي منشط للمناعة. عندنا اختيارات كتيرة، عندنا
منشط مثلا ابسطهم المتاحه قدامنا الاميولنت، ممتاز شغال زي الفل، 3 نقط على المزقه، في النص التاني من النهار هيبقى معانا زي الفل. خلي بالكم بس وانتوا بتشتروا الفيروستات او الزيفاروكس من الجرعه اللي هي الكميه بتاعته 100 كام ملي، لازم تتأكد كام ملي. حاولوا تشتغلوا زي ما بعيدها تاني، تشتغلوا في المنطقة الآمنة اللي هي الأطفال. تمام. جسمنا احنا ككبار مختلف في الجرعة عن جسم أطفالنا، فاحنا بنعامل العصافير كمان أقل من الأطفال، فخلي بالكم بالله عليكم من الكلام ده كله. مفيش حد يقول لي أنا اليومين دول هصهين ومش هشتغل بمضاد فيروسات. مش هتشتغل بمضاد فيروسات، اعرف كده إن هيجي في برد فيروسي هيدمر الدنيا لا قدر الله عندك، هيجي جدري مسك في العصافير كلها هيبهدل الدنيا ويعطل الإنتاج ومش هيخلي العصافير عندك تنتج أصلا. الجدري ممكن يوقف إنتاج العصافير، فخلي بالكم من الحكايه دي. يا ريت نخلي بالنا كويس قوي من عصافيرنا اليومين دول، هي كلها كام يوم كده وتنتهي الموجه الغريبه اللي احنا فيها، وما تشيلوش الاغطيه من على العصافير اليومين دول. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد بكره، وكلامنا في الهوايه ما بينتهيش. باي باي.